خاوتي خواتاتي السلام عليكم كاع كيما راكم. المقاومة لي زالجيريان، والتحية للجزائر، والتحية للجزائر، والتحية للجزائر. غادي نفوت لكم واحد لا فيديو، راكم عارفين واقيلا شتاهي لا ديجا على لافونس باسكو تعرفوني على من نهضر على راسي نكاس. Et vous allez voir, il demande des questions, pourquoi عطيتونا الاستعمارات ولا. نو نو، انا نريبوندي لك، ما تريبوندي لك لا الجيري لا المينيستير دي زافير اترونجير الاول، وراك عارف علاه داروا لك هذا الضربة. هما ما يدخلوك لا الحبس، ما يعطوك بروسي، ما ريان دو تو، هما يخلوا ربي يخلص فيك. شوفوا هذا الفيديو حتى لا فان ان شاء الله، ولا كتخص حاجة ولا نعاود واحد، انا نعاود ندير وحدة جوج ثلاثة في النهار نعاود. انا ماشي طالقك، انا نقولها لك بالصوت والصورة. اتونسيون، ماشي طالقك في الهضرة. شوف في الهضرة في لي فيديو ما نطلقكش، جو تو لاشري با، امبوسيبل باش نطلقك اموان نموت. فرجوا. السلام عليكم. Discussion avec le consul d'Algérie ici à Créteil, discussion très cordiale. Il m'a dit très clairement qu'il a reçu des instructions du ministère des Affaires étrangères à Alger pour refuser de légaliser les formulaires de parrainage présidentiel de Rachid Nekaz. Déjà ici, je doute fort. Je doute vraiment, que ce que tu dis soit vrai. Tu dis tellement de mensonges, tu dis tellement de choses et son contraire. شكون غادي يأمنك باللي le ministère des Affaires étrangères en Algérie غادي يعيط لكريتي ويقول لهم شكون غادي يأمنك؟ J'ai eu une discussion très cordiale avec le consul à Créteil. انت شكون؟ كاين تاكي هذاك اللي قال لهم ندير بريزيدون باش ناكل ستيك، كيما هذاك اللي قال لهم ندير وعده تاع الطعام ناكل كاع الطعام الجزائري، ناكل لهم الطعام، كيما هذاك اللي قال لهم انا نصنع لافيو زعما لافيون بالتراب بالببوش ولا ما عاد. انت شكون؟ انت كذاب، بون انا غادي نقول لك دابور علاش، وكاع الدنيا على بالها علاش، و ميم انت راك عارف علاش. ما جو تي ريبوندر، ما نخليش حتى المينيستير تاعنا يريبوندي لك، ولا لو ديرني يريبوندي لك كيما غادي نريبوندي لك انا، ابار بون كيلكو موطون تاعك هذوك اللي راهم حارنين موراك على 4 دور. ما جو تي دير دوبي 2014، خلينا من القدام 2014 ما عليناش، من 2014 وانت مبهدل الجيري، من 2014 وانت تسب فينا، وصلت تسب الشعب الجزائري وتقول له راهم يديروا له لا دروك في الحليب، وفطنوا يا الشعب الجزائري، راكم فنيانين، راكم راقدين، وعيت ما تسب الجيري في العالم كله، وتسب في الاعلام تاعنا. رحت للالمان 5 خطرات، بون سا سيتي ان ترونزيت، مي رحت 5 خطرات للالمان، وزعما تبهدل في الاعلام تاعنا، ديري له سكوتش. تبعت 500 اورو من فرنسا اون لايف للسفير الجزائري في ألمانيا في برلين، تبعت له 500 اورو في بريا، تقول له سقموا الاعلام تاعكم، الوغ الاعلام تاعنا ما خصه والو. راك عارف علاه كانوا دايرين هذاك لابوند اديزيف، علاه كانوا دايرينها للكوردا باش ما تضربش وتنوض الجيران، باسكو هذيك الالمان هما عندهم لا لوا سي لا لوا، هما كنت تروح انت في الالمان، هذيك شتي ان ترونزيت، انت الالمان كنت تروح
عند هادي بان سيلز ولا كيسموها هذيك الالمانيه اللي دير لي برانتون اراب كيما مرتك، كورديناتريس تاع لي تينك تانك، كنت تروح عندها وتعطيك، كانت تعطيك المعلومات اش دير. انت بهدلتنا بارتو في التروكاديرو، بهدلتنا في لي شونزليزي، والاعلام تاعنا جرجرته، وهذاك الاعلام اللي جرجرته حتى قلت لهم بلي هذا ماشي اعلامنا، ماشي الاعلام تاع الجزائر، نورمالمون ماشي هكا الاعلام تاع الجزائر. انت اللي قلت بلي الرئيس بوتفليقه راه ميت لي مور وفي الكونجيلاتور وشعال من خطره، وقلتها في العرب في المغاربيه، حتى هذاك بن شنوف اللي نكروه، il a été obligé de te dire mais je ne peux pas laisser passer cette information. Qui vous dit qu'il est mort? انت قلت لهم oui il est mort. قال لك شتناهي بوطي، انت قلت لهم on peut faire des masques en 3D en 1 heure. شكون اللي يخليك تولي بريزيدون؟ انت اللي قلت لنا نحلوا لي فرونتيير لا بريمير دي شوز. شكون اللي يخليك دير بريزيدون؟ انت اللي قلت بلي لارمي نديرها بروفيسيونيل. شكون اللي يخليك دير بريزيدون؟ انت اللي قلت المينيستير تاع المجاهدين نقلعوه. شكون يخليك دير بريزيدون؟ انت اللي قلت لو مينيستير دي زافير ريليجيور نقلعوهم. شكون اللي يخليك دير بريزيدون؟ انت اللي راك تجرجر في التصويره تاع الرئيس بوتفليقه في لا نورفيج والدنمارك، وتعاير فيهم بوبليك قدام الناس، قدام دي ديزان دو جورناليست اترونجي. شكون يعطيك لوتوريزاسيون باش دير بريزيدون تاع الجزائريين الاحرار الصحاح؟ شكون؟ 4 سنين وانت تعاير وانت تسب. 4 سنين وانت خطرة تقول العدالة مليحة، خطرة العدالة مش مليحة، خطرة أنا الديمقراطية، خطرة ما عندناش. ونزيدك الأخرى، ما تقدرش دير بريزيدون، ما تقدرش دير كونديدا على كونديداتور، ما تقدرش، قلنا لك بلي ما تقدرش. انت راك تقولنا بلي هذا التريبيونال ادمنستراتيف عطانا الحق، اون نوزا دوني ريزون، ربحنا. شكون حنا؟ انت راك حطيت الباسبور تاعك وراك اشتكيت على الباسبور تاعك، علاه تقول حنا؟ قول انا، قول مون باسبور، اشتكيت على مون باسبور، علاه تقول حنا؟ اون ا غانيي، اون ا غانيي في التريبيونال ادمنستراتيف. وين راه لو كان هذا؟ ورينا هذا لو كان. Tu n'es pas résident en Algérie. Il faut avoir 10 ans de résidence. Tu n'es même pas résident en Algérie. انت الباسبور تاعك اللي درتهم الكواعط، اللي درتهم كاع الاولين مزورين في عين مران، في لاميري تاع عين مران، دفعت الرشوة. ولو كان يتبعوا القانون، لونسيان مير تاع عين مران يدخل الحبس معاك. الباسبور تاعك رحت باش دير الباسبور تاعك، يلك لك ان سيرتيفيكا دو ريزيدونس، ورحت تطلبه لعين مران، درت لنا سيليمة، درت لنا حاجة واش بهدلتنا في العالم. اعطوني لو سيرتيفيكا دو ريزيدونس بالسيف، قالك يا ودي روح جيب لي كارت تاع الضو، نعطيك سيرتيفيكا دو ريزيدونس. رحت انت جبت لها الكارت تاع الضو، بصح ماشي على اسمك، على اسم خوك ولا ولد عمك تما في عين مران، عبد القادر نكاز. هو غادي يدير ريزيدونس العبد القادر نكاز ولا الرشيد نكاز؟ فهمنا. عييت كي دير، رحت للادراك حتى الحلف، ورحت للشاب دايره، ورحت ما امبوسيبل ما يعطوكش سيرتيفيكا دو ريزيدونس وما يصنعولكش الباسبور. Tu résides en France, tu as une adresse en France. تجيب لا ريزيدونس تاعك والباسبور تاعك en France. اسكو تفهم ولا مازال راك باقي تقعد حمار؟ لو كان يعطوك ان سيرتيفيكا دو ريزيدونس باش دير باسبورك،
سي ان فو ايجاج دو فو، ما ينجموش يعطوك. دارك باغي تورط الشاف هذاك المير تاع النمران ولي زومبلويي ودرت لهم السينما تما لداخل. اون ميم طون مين ما بغاوش يعطوك وهبلتهم، مين دخلت ما جبرتش لي كادر تاع الرئيس بوتفليقه، قلت لهم فوالا راهم قولوا اون لايف، قولوا لي كادر تاع الرئيس بوتفليقه سافي دير دايم الله بوتفليقه مات الي مور. وشوف كيما داروا الكويل، شوف كيما داروا الكويل، ما يعطوكش ماريي ولا مشي ماريي ولا ما يعطوكش. توني ني ريزيدون، توني ني ماريي شتاني les conditions. Tu ne remplis pas les conditions. Tu ne remplis pas les conditions pour devenir président de la République. Et il faut avoir vécu 10 ans في الجيري. تروح انت تقول علاش وعلاش وعلاش، انت تي اون تران دو شوف هما شوف لا ديبلوماسي، خلوك تعاير، خلوك تسب، ما ديروا لك والو ابار خاطر طلعوك في جولف، طلعوا لك كريم في السماء. يخلوك سون باسيون. لي زالجيريان عندهم في الراس، قال هذا كون ندخلو للحبس يجيب لنا مشاكل مع هذوك مرته تخدم دروا دلوم ومن غير تهرس الراس، خليه ينبح. اسكو تو بو كومبروندر سا؟ تو بو با كومبروندر. قلنا لك بلي غير لا بريزيدونس ميم لا كونديداتور تو نو لورا با. عندك دوسي قد السخط في لا جوستيس يتقارح فيك. Tu es repris justice راك داير الحبس même sursis. Tu es condamné en France. Déjà هذه c'est une condition sine qua non pour être candidat à la présidence de la République. Il faut que ton casier judiciaire soit vierge, alors qu'il ne l'est pas. ما تخلوتش الشعب الجزائري تقول لهم صاي درت كاع الكوعط وانا انا غيب العقل وكل شيء درته، ما درت والو. تعيسي والضربه تاع الباسبور هذه مين ربحتو؟ باسبور مين ربحتو؟ هاو على ما خرجت باسبور. ها كون قاعد في البلاد تخرج باسبور تاعك. انا جي با كومبري. تجري على الباسبور وتجري وتنهجوا من ربحتو؟ روحت وخليته، ربحت الشعر، ربحت. فوالا مانتونون سي لي روتومبي، كاع هادو سي دي روتومبي، دي روتومبي تاع طون ماكيافيليزم، طون ديابوليزم، تا بيرفيسيتي، تا بيرفيرسيمون اوسي، تا مانيبيلاسيون تاع الشعب الجزائري. ما خليت دولة، ما خليت شعب، ما خليت الارمي، ما خليت الدرك، ما خليت حتى حاجة، ما خليت امن، ما خليت والو، ما خليت امن، ما خليت والو، ما خليت ريان دو تو، ما كانش الحاجة. وتورينا غير في الصوالح زعما تحاول توري للشعب الجزائري بلي الجيري على سال، بلي احنا ما كان والو، اوني ان بيبل دو ديبيل. احنا رانا فوتنا. يانا مار منكم، انتوما اللي راكم تنبحوا تضلوا تنبحوا، انا مار منكم. انت وزيطوط وهشام عبود وهذاك الحامير دي زاد، غير تنبحوا فيكم غير الفم غير اللسان، وتشوهوا فينا في الخارج، تشوهوا في البلاد. الناس تطلع في بلادها وانتم تهودوا في جدها الكلب، تحشموش. ما الزيطوط قال لكم يفو با كي لي دو كونديدا، ما كانش اللي يدير كونديدا، خليها كيما هكا.
كاس زعما با كانديدا ريان دو تو، خليها كيما هكا حتى تتهدم البلاد. شوفوا وين يروحوا. vous avez tous des antécédents. Tous, vous avez soit des antécédents judiciaires, des antécédents sociaux, des antécédents personnels, vous avez des problèmes personnels par combat. Vous voulez régler des problèmes personnels sur le dos de l'Algérie, sur le dos de nos martyrs, الشهداء الله يرحمهم. هذه هي الأمانة. هذه هي الأمانة. انت كنت تدير دي راسومبلمون برا في باري وكل شيء، تعيط للناس لي فرونسي لي فرونسيز، تعيط لهم تقول لهم شوفوا هاد التصويره تاع بوتفليقه، سي لوي لو ديكتاتور لو منو لو رونالدو ما رونالدو، الزعاقه الهضره تاع الشكيل. انا جو سويت du plus profond de mon cœur que تروح تبعدنا، parce que tu ne veux pas du bien pour l'Algérie. لو كنت تبغي لو بيان بور l'Algérie تروح وتدور وتشوف الحاجة اللي مش مليحة تبغي تسلمها وتعاون الحراكة تعاونهم، تعاون الحراكة، تعاون الشومر اللي مشي خدامين تعاونهم. ومع اللي راك عندك لوبورتونيتي باش راك في فرنسا، واش دير؟ كاين مساكين بزاف لي زالجيريان، دير الخير، دير الخير، تمشي تا خير. انت تيان بروبليم بيرسونيل ا ريغلي افيك l'Algérie، وزادو دامرينك سيادك، فوالا كومون سا سباس. بصح تاوانا مخاخ، متحسبش بلي لي زالجيريان راهم سي دي فو ولا سي دي كون ولا سي دي زيليتري. Les Algériens sont forts. C'est des grands voyageurs. C'est des gens qui ont étudié. Ils ont étudié, les Algériens. Ils ont l'expérience. Et دروك مع لا فان تاع الاخر ومين قربوا لي زيليكسيون وليت تقول الجيري مليحه. النظام لا كاين بزاف في النظام اللي الناس ملاح. على الهضره تاعك. النظام نو با توس، يا كوميم كاين الناس ملاح، ناس ملاح كيما انت. دروك ولاو الناس ملاح، كاين ناس ملاح، كري ما كانش ناس ملاح، راك تقول ما كانش. وغادي يموتوا، غادي يوصلوا 80 عام ويموتوا كاع وما تجيش انت. يموتوا وندفنوهم ولا يدفنوهم ولادنا باسكو انا ما يكونش. سمعت؟ انت ما جامي ما قدتك فرنسا بغيتو البريزيدون. مون بيي لا فرانس. لا في دان اسرائيليان اي ساكري. لا في دان اسرائيليان الي ساكري ليك انت. هم يضلوا يهردوا في البالستينيين وراهم كل يوم كاين الموتى. هذوك ما تضربش عليهم. كاش خطره ضربت على لي بالستينيين؟ كاش خطره رحت درت ان راسومبلومون بور لا بالستين؟ ابن عمي روينغياس ورحت له مشيت داك الروينغياس دا. واش داك الروينغياس؟ وهذه هي بور لانستون. مازال نزيدك واحدة بليطار. السلام عليكم ورحمة الله. تحية لقايد صالح، تحية للجيش الجزائري، وتحية للأمن والترك، وتحية الدولة الجزائرية، ونسلم على كاع المقاومة وعلى كاع أصحابي شاشري وشيرات اللي راهم واقفين معنا. السلام عليكم. Voilà, il me l'a dit très clairement. Donc maintenant j'ai un message au gouvernement algérien, au Premier ministre algérien, au ministre des Affaires étrangères algérien, au ministre de l'Intérieur algérien, à l'armée algérienne, au chef des services de renseignement algériens, à tous les décideurs algériens. Est-ce que vous voulez qu'il y ait un vote démocratique, un vote transparent, un vote qui fera la fierté de l'Algérie, ou alors vous avez envie de ridiculiser notre pays aux yeux de la communauté internationale? Donc je veux comprendre comment se fait-il que le ministre de l'Intérieur nous remette
des formulaires présidentiels, des parrainages, des istimarats, pour que chaque candidat puisse avoir la liberté de les faire remplir par les citoyens algériens et de les faire légaliser dans les 1541 communes d'Algérie et dans tous les consulats d'Algérie à l'étranger. Et comment se fait-il que ces mêmes consulats reçoivent des instructions pour empêcher les consulats de légaliser les formulaires présidentiels du candidat Rachid Nekar? Parce que tout simplement, عطاوك عدم un jouet تلعب بيه. عطاوك un jouet تلعب بيه. Voilà, لهي روحك. Pour te faire les canines. عطاوك un os en plastique. عض وخاطيك. أنا هنا. هي تربح. Bouge. Enfin, bouge. Faut me faire la brosse à lèvres. هي الضربة القاضية. فاهم؟ هي.